السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وياكم عالم الأعشاب. اليوم جبت لكم مواد مفيدة للجسم بشكل ما تتصوره. يعني نبدأ بأول مادة اللي هو الجنسنج الأحمر. أنت رياضي محتاج طاقة، ما عندك نشاط، ما عندك حيوية، تحتاج شيء ينطيك طاقة. اليوم وفرت لك الجنسنج الأحمر وكذلك الجنسنج الأبيض. هذا للي يعانون من ضعف جنسي، أخذه وخطيتك برقبتي. وكذلك موفر لك الجنسنج بهذا الشكل، والجنسنج الرطب، يعني اللي هو هذا تجيك عشبة رطبة. يعني فوائد الجنسنج لا تعد ولا تحصى، سواء على الساعد النفسي أو الشخصي أو البدني. موفر لك حبوب اللقاح اللي هي تنطيك طاقة، وموفر لك الجنسنج المطحون. هذا طحنا احنا طاحنيه بإيدنا. عكبر النحل، عكبر النحل وما أدراك ما عكبر النحل، بيه فوائد للالتهابات ومضاد للبكتيريا بشكل مو طبيعي، ومحارب أساسي لمرض السرطان. وفرت لك طلع النخيل، وكذلك موفر لك عكبر عجينة. هذا يستخدموه كتحميلة للي عنده بواسير، خلي يودعها وياه. ووفرت لك حبوب اللقاح وفوائدها العديدة للخصوبة وللإنجاب مع العسل الطبيعي، كذلك موفر لك. يعني اليوم وفرت لك مجموعة أعشاب أصلية. تحياتي لكم عالم الأعشاب.